اول حاجه جبنا الفراخ بتاعتنا وهنتبلها معانا. جبنا البهارات بتاعتنا، الكمون والفلفل والبابريكا والثوم بودره وبصل بودره وفلفل وشويه البهارات بتاعه المطبخ بقى، وتقعدي تقلبي فيها كده وتسيبها شويه، يعني ربع ساعه. حطينا بقى الصينيه على النار وحطينا شويه زيت وشويه زيت زيتون، وقلبنا الفراخ تقلبتين كده. بعد كده هنقعد نقلب فيها شويه كده لحد بس ما اللون بتاعها يغير شويه. وبعد كده حضرنا بقى الخضار بتاعنا، فلفل وفلفل الوان وبصل، وهنقعد نقلب برضو فيها شوية كده لحد ما تستوي خالص. وبعد كده زودت هنا معلقتين دبس رمان، بيخليها مززة كده وحلوة لحد بقى ما بقبقت كده. وهندخلها الفرن، هتاخد اللون بتاعها الجميل قوي ده. بعد كده هنجيب بقى التوستر بتاعنا، وهنجيب العيش السوري الجميل ده، وهنحط التومية اللي انا عاملاها، الطريقة بتاعتها برضو انا منزلاها على القناة. وهنحط بقى الشاورما بتاعتنا، وهنلف السندوتش بتاعنا كده، وهنسيبه ياخد بس لون كده، والعيش بتاعه يقرمش، وبعد كده يطلع بقى ويبقى مقرمش كده زي ما انتوا شايفين. بعد كده نقدمه بقى مع المخلل بتاعنا والطماطم. بس كده وكده يعتبر احنا عملنا احلى شاورما معمولة في البيت، من غير اي اختراعات ومن غير اي تعب ولا اي حاجة. ودي يعتبر اسهل طريقة بتتعمل بيها الشاورما. والف هنا، ما تنسوش تعملوا لنا لايك واشتراك.